السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو تاع اليوم. جبنا لكم شاب مغربي يخدم في القبص ولكن يتلو القرآن بصوت رائع وعالمي، ما عندي ما نقول الا ما شاء الله. صديقي ندخلوا نشاهدوا الفيديو، ما تنساش تشتركوا في القناة تفعلوا الجرس. مرحبا بكم، داركم وفرجة ممتعة ان شاء الله. وسوف يقرأ لنا مرتلا مقلدا للشيخ الدوسري حفظه الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك يوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق. وجاءت سكرة الموت بالحق. ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور. ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة
ليلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلهنا فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم يقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. كما شفتوا معنا هذا الشاب صراحه ما شاء الله عليه، صوت جميل، صوت رائع ولا اروع. ما شاء الله عليه السيد يخدم في خدمته كباص، يعني خدمه شريفه ومهنه شريفه. ما شاء الله عليه، نقول له ربي يعاونك في خدمتك وربي يعاونك، يعني ما شاء الله على الصوت اللي عطاه لك ربي سبحانه، انك استغلته في قراءة القرآن، في تلاوة القرآن بالصوت رائع. صراحة انا استمتعت معاه ورحت معاه بيت صراحة بالتلاوة جميلة بزاف. ما شاء الله عليه، تحية ليه كبيرة، وتحية لأي واحد عنده موهبة كيما هذه، وأي واحد عنده موهبة كيما هذه مرحبا به. بعث لنا فيديو، كونتاكتوا معنا في الانستغرام، مرحبا بكم، داركم لا فامي، نحبكم بزاف. وما كاين غير الحب، علاش لا كيما هما يديروا الدو فويس تاع الغناء، حنا نديروا الدو فويس تاع القرآن وحاجة اللي تكون مليحة. علاش حير انا داك نقول كيفاش مثلا هما يعتبرون باللي عرب ومسلمين، على ما يديروش بروغرام كبير كيما ذا فويس، اشهارات، دراهم كبار، مبالغ كبيره يصرفوا عليهم، على ما يديروش برنامج كيما هكا ويصرفوا عليه ويديروا سبيسيال للمقرئين وناس اللي يتليوا القران باصوات جميله واصوات رائعه. نتمنى ان شاء الله يديروا حاجه كيما هكا، ورغم اني ممكن نشوفها مستحيله شويه، باسكو على بالي على واش هما يحبوا يصرفوا اموالهم باينه، وبين شكون اللي دعم وشكون اللي يصرف. تحيه لكم كبيره. المهم ما نطولش عليكم، وما كاين غير الحب. ما تنساوش تابوني في لاشين، تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. السلام عليكم.